السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ رشيد. ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا وبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم. اليوم غادي نشوفو لي زيكزامان سور لي زيفي دو كوميرس. ليكزامان الأولاني كيقول لي زوبيراسيون سون رياليزي بار لونتربريز أكا اندستري. نهار 9/6/2015 لا سوسيتي اندستري فون à son client سيام 200 برودوي بار واحد لو بري ديال 80 درهم، 40 بري برودوي سي ب 40 درهم، لي سكونت ديالهم 2%، الرميز 5%، تيفيا 20%، لا فاكتور دوا 40. نهار 11/6/2015 لونتربريز سيام retourne à l'entreprise ACA Industrie 20 برودوي de A، 100 produits de C non conformes à la commande. Facture à voir. C'est bon. Nahar 15/6/2015, la société ACA Industrie tire une lettre de change numéro 135 sur Siam. L'échéance 31/8/2015 en solde des factures du juge. C'est bon. Numéro D10 à 14. Valeur nominale à calculer. هادي غادي نكالكوليوها. سي بون كما غادي نشوفو في لا سوليسيون. نهار 22/6 ACA Industrie présente la lettre de change à l'escompte. سي بون 26/6/2015 ACA Industrie reçoit le bordereau ديال ليسكونت من لا بنك اللي لو طو ديالو 15% كوميسيون 66 درهم تي تي سي. نهار 15/7/2015 l'entreprise ACA Industrie, c'est bon, acquis un fonds de commerce de la part de l'entreprise Siam. يعني شرات واحد le fonds de commerce suite à l'accord des deux parties. L'entreprise ACA Industrie souscrit un billet à ordre بواحد le montant ديال 150,000 اللي l'échéance ديالو نهار 30/9/2016. C'est bon. Pour le règlement de le fonds de commerce. نهار 2/9 la banque retourne les faits. Un pays à ACA Industrie. C'est bon. Le nominal ديالو زائد 61 درهم اور taxe دي فري ان بي اللي زائد تيفيا ديال 10% سير هاد 60 درهم. سي بون. نهار 5/9 la société Siam accepte de payer la somme à ACA Industrie suite à l'impayé de l'effet en tenant compte des frais d'impayé. Le nouveau effet هنا تكري واحد le nouveau effet باش بواحد le taux d'intérêt ديال 10% زائد لي فري د'impayé اللي هما هاد 66 درهم. سي بون. زائد واحد لو تامبر فيسكال اللي هو 2.5. Louis souscrit un billet à ordre nouveau pour واحد l'échéance جديد اللي هو 9/11/2015. سي بون. مازال غادي نشوفو لا سوليسيون. في الاولاني شنو غادي نحسبو؟ غادي نحسبو هو الاول لي فاكتور دوا اي لا فاكتور افوار. سي بون. لا فاكتور دوا عندي بور لو ا البرودوي A 200 نضرب في 80 اللي هي 16,000، سي 400 نضرب في 40 16,000، لا صوم ديالهم 32. كنطبقوا عليهم لي ريدكسيون كوميرسيال اي ريدكسيون فينانسيي بور تيغي لو نيت فينانسيي. سي بون. مزيان. قلنا الرميز هي الاولى. سي بون ماشي لي سكونت. الرميز 5% 1600. سي بون ديال 32,000. كنخرجو لو موان 32 ناقص 1600 كنخرجو في النيت كوميرسيال اللي هو 30,400. 30,400 كنطبقو عليها 2% ديال لي سكونت 608. سي بون. نضرب في 2 مقسومة على 100. سي بون. إلا ما عرفتوهاش 30,400 ناقص 608 كنخرجو في 29,792 اللي هو لو نيت فينانسي. نضرب في 2% في 20% اللي هي 0.2 كنخرجو في 5,000
لو بليس ديالهم هنا الريدكسيون لو موان سي بون لا تيفيا كنزيدوها سي بون كنزيدوها كنخرجوا على 35750.4 لا فاكتور افوار اللي رجعت السلعه 220 في لو برودوي ا مضروب في 80 1600 سي 100 اللي رجعت مضروب في 40 لو توتال ديالهم 5600 نضرب في 0.05 اللي هي 5% كتعطينا 280 لو موان لا ديفيرونس بيناتهم 5600 ناقص 280 كنخرجوا في لو نيت كوميرسيال اللي هو 5320. هاد 5320 عاوتاني كنضربوها في 0.02 اللي هي 2% ديال ديسكونت كنخرجوا في 106.4 لو نيت فينانسيي اتيغال هذا لو نيت كوميرسيال موان ديسكونت كنخرجوا في 5213.6 مضروب في 0.2 اللي هي 20% ديفيا كنخرجوا في 1042.72 لو بليس ديالهم كنخرجوا في 6256.32. مزيان. هاد لا فالور نومينال في لا كيسيون الاولى اللي هي سي اللي خرجت فيها 29494.08 فين خرجناها انطلاقا من لا فاكتور دوا اللي هي 35750.4 ناقص 6256.32 كتساوي لا فالور اللي كاينه في سي سي بون في لو جوا سي. مزيان. ثانيا هي في لو جوا سي ثانيا l'écriture comptable relative à l'opération du 15/6 يعني l'acceptation de la lettre de change. l'acceptation ديال la lettre de change عند l'entreprise اللي هي الفورنيسور هنا on crédite le compte client et on débite client et fait à recevoir. C'est bon? La valeur nominale. C'est bon? فهمنا. L'écriture comptable relative à l'opération du 15/6/2015 sur le journal de l'entreprise SIAM اللي هي le client d'abord العكس عندي le fournisseur في le débit c'est bon la valeur nominale et le crédit on crédite le fournisseur il fait à payer c'est bon. شفنا هادشي في الطاس. مزيان. في 4 في لا كيسيون 4 l'écriture comptable relative à l'opération du 22 اللي فيها ليسكونت سي بون نهار 22/6/2015 sur le journal de l'entreprise AGA Industrie نهار 22/6 AGA Industrie présente here دات لا ليتر دو شونج سميتو لا مازال بور ليسكونت مازال ما عطاتها لا بونك لاكور ديالها بور ليسكونت سي بون تتوصل بهاد البوردورو عاد ديك الساعات كيكونوا لي زيكريتور هنا ما كاين تا اكريتور سي بون يعني اوكون اكريتور يعني لو شوا اف سي بون سي بون. Cinquième question. Le montant des agios hors taxes relatifs à l'escompte de la lettre de change numéro 135 est égal à 920.244 فين حصلنا عليها انطلاقا l'escompte كيساوي سي بون كيساوي لا فالور النومينال اللي هي 29494.08 مضروب فاش في 15% اللي هو بلاتي نرجعو باش نحسبو في 15% ديال ليسكونت اللي دفعات نهار 22/6/2015 سي بون دفعات نهار 22/6 اللي ليشيونس ديالها نهار فين هو نهار 31/8/2015 سي بون يعني كنحسبو 8 سي بون زائد 8 في الشهر 6
كنزيدو عليها شهر 7 اللي هي 31 زائد شهر 8 اللي هي 31 كنخرجو في 62 زائد 8 اللي هي 70 سي بون يعني 70 جور هادي تفاهمنا عليها. الثانيه اللي هو لو طو دانتيري اللي هو 15% مزيان بور لو كالكول ديال اش بور لو كالكول ديال ليسكونت نضرب في 15% نضرب في 70 جور ديفيزي على 360 يوم سي بون كنحصلوا على 860.244 اللي هو لا فالور ديال ليسكونت ماشي لي زاجيو. الكوميسيون اور تاكس باش نحصلوا عليها كتساوي 66 ديفيزي على 1.1 كنعتذر على هذا القيمه ماشي جوج وانما 1.1 حيت لو طو تي فيا ديال الكوميسيون بانكير سي 10% سي بون يعني 1.1 اللي هو لو طو 10% كتساوي كتعطيني 60 درهم لا كوميسيون اور تاكس هادي بور لي زاجيو اور تاكس دابا كتساوي 68.244 كنزيدو عليها 60 درهم ديال الكوميسيون كنخرجو على لي زاجيو اور تاكس اللي هو 920.244 اللي كاينه عندي سي بون في لو شوا بي سي بون. في لا كيسيون 6 لونجسترومون كونطابل ديال لا ليتر شونج في لي سكونت ديال لا ليتر شونج 135 عند لونتربريز اك اندستري شنو كنديرو كنديبيتيو لو كونت بنك سي بون لي سكونت تي بي اللي هو انتيري بانكير سور لي اوبيراسيون فينانسيي كنديبيتيو لي سيرفيس بانكير اللي هما لي كوميسيون كنديبيتيو لا تي في ريكوبيرابل سور شارج على الكوميسيون اي لي سكونت سي بون مزيان وكان كريديتيو لو كونت كريدي ديسكونت لو مونطون ديال لا فالور نومينال سي بون ديال ديك لا ليتر دو شونج لا بونك شحال غادي يبقى فيها هاد لي سكونت هاد لا فالور نومينال موان هاد 3 كتخرج ليا لو مونطون ريست ا لا بونك سي بون. في لا كيسيون 7 لونجسترومون كونطابل دو لوبيراسيون دي سكونت 135 في لو جورنال سيام سي بون. هنا شكون اللي يدفع لا ليتر شونج في لي سكونت على اندستري ماشي سيام لا علاقه لها بهاد ليكريتور كونطابل سميتو الا دفعت لا ليتر شونج سيام لونتربريز سيام لي سكونت راه ما عندها حتى ايكريتور كونطابل حتى توصل ليشيونس ديالها عاد ديك الساعات عندها ليكريتور كونطابل ديالها سي بون. يعني في هاد لو شوا aucune écriture. La question 8, l'écriture comptable que l'entreprise à l'industrie devrait passer dans 15/7/2015 dans 15/7/2015 شنو دارت l'entreprise شرات واحد لو فون دو كوميرس عند سيام سي بون يعني هي اللي شرات عند الفورنيسور سي بون غادي تكريديتي لو كونت فورنيسور كي في ابيي وغادي ديبيتي لو كونت فورنيسور سي بون. هذه هي ليكريتور اللي كاينه ما كاينه حتى حاجه هنا سميتها فورنيسور في لي شوا يعني كاين هي لو كريدي دو كونت فورنيسور كي في ابي غادي نجوازيو غير لا كيسيون ا. لا كيسيون 9 ليكريتور كونطابل ريلاتيف على ريسيبسيون ديال لو بوردرو 95 نهار 2/9/2015 سور لو جورنال دو لونتربريز اك اندستري. شنو غادي دير لونتربريز في هذا النهار 2/9/2015 شنو وقع يعني لو روتور ديال لي في 135 ان بي. شنو غادي دير لونتربريز وعندها 60 درهم ديال لي فري دار بيي لا تيفيا عليهم سي بون رجع داك لي في ان بي في لا غادي تكريديتي لو كونت بانك سي بون غادي ديبيتي هاد 3 لي كونت اللي هما كريدي ديسكونت بلا فالور نومينال سيرفيس بانكير اللي هما 60 درهم لي فري ان بي 6 درهم ديال لا تيفيا ريكوبيرابل سيرشارج لو توتال ديالهم كتخرج ليا لا بانك لو مونطون اكريديتي في لا بانك سي بون.
في la question 10 l'écriture comptable que l'entreprise agro-industrie devrait passer نهار 2/9/2015 suite au retour de l'effet impayé numéro 135. C'est bon. شنو غادي دير زائد هاد لوبيراسيون اللي درتينا؟ شنو غادي دير؟ غادي تكريديتي لو كونت كليون اي في ا ريسيفوار. سي بون. غادي تكريديتي لو كونت سيرفيس بانكير اللي كانوا مديبيتيين في الاول، كانوا دي شارج عندها، دابا غادي يوليو برودوي حيت غادي يتفاكتوراو للكليون ديالها. سي بون. غادي تكريديتي لو كونت ايتا تي في ريكوبيرابل سيرشارج ب 6 درهم 60 درهم في لي سيرفيس بانكير. كليون اي فيها ريسيفوار. سي بون. لو نومينال اللي لقينا اصلا في لا كيسيون الاولى. سي بون. لو توتال ديالهم هذاك الشيء اللي كيتسال للكليون، داكشي اللي كتسال للكليون. سي بون. في لو ديبي دو كونت كليون بان مونطون، بهذا لو مونطون اللي هو لي في ا ريسيفوار الاولاني زائد هاد الجوج اللي هما لي سيرفيس بانكير لي فري دامبيي. سي بون. اللي هما 60 درهم زائد 6 درهم. هذا هو لو كليون نوفو. سي بون. يعني دارت لانولاسيون ديال داك لي في دو كوميرس. سي بون. مزيان. في لا كيسيون 11 لا فالور نومينال ديال لو نوفو ايفي هو 30136.076. فين حصلنا عليه؟ حصلنا عليه انطلاقا من لانتيري اللي هو لا فالور نومينال فوا لو طو دانتيري اللي هو 0.1 مضروب في 70 جور ما بين لونسيان ايفي ليشيونس ديال لونسيان ايفي و النوفو ايفي. سي بون. غادي نشوفوه فين هو. سي بون. ها هو النوفو ايفي ليشيونس اللي هو 9/11، لونسيان ايفي اللي هو نهار 31/8. سي بون. نهار 31/8 كنحسبو شهر 9 كاملها. سي بون. اللي هو 30 يوم. شهر 10 كاملها اللي هو 31 يوم زائد 9 ايام شهر 11 اللي هو 70 جور. سي بون. كما فين حصلنا زائد 10% ديال لو طو دانتيري. سي بون. مزيان. كنحصلو على لانتيري ديال الروطار ديال لو روطار ديال داك ليفي. مزيان. ها هو اللي هو لا فالور نومينال فوا 10% فوا 70 جور ديال لو نوفو ايفي على 360 كتخرج لينا 573.496. مزيان. كنزيدو عليها لي فري امبيي. سي بون. لي فري دامبيي في لا بانك اللي هو 60 درهم. سي بون. زائد 6 درهم ديال لاتيفيه ديالهم 66 درهم زائد لي فري ديال داك لو تامبر فيسكو اللي هو 2.5 زائد لو نومينال ديال لونسيان ايفي. سي بون. اللي هو 29,494.08 كنخرجو في لو توتال ديال 30,136.076. سي بون. اللي هو لو شوا ا. هذا هو ليكزامان كونسيرن لي زيفي دو كوميرس. ونتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا وما تنساوش تابوناو معنا وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. شكرا.